صارت الطهرة عندك صارت العسرة عندي صارت الطهرة يا الباب اسمع صدى المحراب يا الباب اسمع صدى المحراب عندك صارت العسرة عندي صارت الطبرة عندك صارت العسرة عندي صارت آخر مرة يا الباب اسمع صدى المحراب يا الباب اسمع صدى المحراب عندك صارت العصرة وعندي صارت الطبرة عندك صارت العصرة وعندي صارت يا الباب يا الباب اسمع صدى المحراب يا الباب اسمع صدى المحراب عندك صارت العصرة عندي صارت الطبرة عندك صارت العصرة عندي صارت الطبرة أرق الليل لو فصارت حلم إلهام وغفى الليل موجف نور بدر قد نام أرق الليل لو فصار حلم إلهام وغفى الليل موجف نور بدر قد نام ادرس موتي قد حار أرق الليل لو فصار حلم إلهام وغفى الليل موجف نور البدر قد نار تدرس وعلى الأوق جناح الموت قد حار يا ابن عمي أزف الوعد السماوي لرحيلي مفجعي أختم أعوام يا ابن عمي أزف الوعد السماوي لرحيلي مفجعي يختم أعوام سيصلي سيف فوق رأس مختار ويسير دم إذ يفجع أيتام سيصلي السيف فوق رأس مختال ويسيل دم إذ يفجع أيتام يا رسول الله تقى لعنائي
ولك اشتقت يا وحي السماء. هذه الدنيا عذاب وابتلاء وهي سجن للهدى للأولياء. قد دعوت الله في ليلة قدر أن يلاقيني بصحب أوفيائي. أرق الليل فصار حلم إلهام وغفى النجم وجف نور بدر قد نام. إذ رسول الله قد جاء يناجيه وعلى الأفق جناح موت قد حام. يا ابن عمي يا زف الوعد السماوي لرحيل مفجعي يختم أعوام. سيصلي السيف فوق رأس مختال ويسيل دم إذ يفجع أيتام. يا رسول الله قد طال عنائي ولك اشتقت يا وحي السماء. يا رسول الله قد طال عنائي ولك اشتقت يا وحي السماء. هذه الدنيا عذاب وابتلاء وهي سجن للهدى لأوليائي. قد دعوت الله في ليلة قدر أن يلاقيني بصحب أوفيائي أوفيائي. أكرم الألقاب والمال الحرام عشقوه كنزوه زخرف الجور نحوه الزمام. خصموني ظلموني أكرم الألقاب والمال الحرام عشقوه كنزوه زخرف الجور نحوه الزمام. خصموني ظلموني أتعبوني أرهقوني. هل نسوا أنني صرت للحق إماما وصنعت البطولات كهلا وغلاما. هل نسوا أنني صرت للحق إماما وصنعت البطولات كهلا وغلاما. أكرم الألقاب والمال الحرام عشقوه كنزوه زخرف الجور نحوه الزمام. خصموني ظلموني غايتي أن أحفظ الإسلام دينا في قيادي للعباد. أرجع الحق وأرجي المفسدين بسلاحي وكفاحي. هل نسوا أنني صرت للحق إمامة وصنعت البطولات كهلا ويا غلاما. أكرم الألقاب والمال الحرام عشقوه كنزوه زخ
ظلموني ظلموني يا ابن عمي يا علي بصلاة الفجر تقضي بمحرابها ضربة من صارم تفلق الهامة غدرين وتودي بها تترك اليتامى تترك الأيامى بعد خطب يلهب الحنايا جبرائيل ينعى في السماء شجوا مات والله مقتول برايا يا له من فادح أبدع الإسلام والحزن عليه سجى ومحاريب الدعاء فقدت من كان فيها ينير الدجى ومنابر النور أصبحت كدنجو غاب عنها صاحب الليالي والحروب نادت دموع صاحت عين عني فارس الطحاني ومنابر النور أصبحت كدنجور أرضى عنها صاحب الخيالي والحروب نادت بالدموع صاحت عين عني فارس الطحاني يا ابن عمي يا علي بصلاة الفجر تقضي بمحرابها ضربة من صارم تفلق الهامة غدر وتودي بها تترك اليتامى تترك الأيامى بعد خطب يلهب الحنايا جبرائيل ينعى في السماء شجوا مات والله إمام البرايا مات والله إمام البرايا يا الباب اسمع